نتوما كي بقيتو. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وبصحه جيده ان شاء الله. جيتكم فيديو جديد ان شاء الله، فيديو حصريا في القناه ديالي ان شاء الله. هذا الفيديو كيتكون من اللفت المحفور، اللفت المحفوره، هذا اللفت اللي كتكون من هذه الطريقه هذه هكذا. ها هي اي واحد، اي مغربيه كتعرف هذا اللفت هذه اللي الفوائد ديالها كثيره بزاف. ها هي كاين هذا الشكل هذا ديال اللفت المحفور، وكاينه هذه اللي كيقول لها بو خاتم، كل واحد شنو كيقول لها. المهم هنا في الصفراء كيقول لها بو خاتم، هذه كاينه هذه. المهم انا غادي نوريكم الطريقه ديال الوصفه ديال اليوم ان شاء الله. كتصلح للبرد، للسعله، للصدر، لكل شيء، لاي حاجه كتصلح لها هاد اللفت هذه زوينه. الفعاليه ديالها كثيره. بسم الله على بركه الله. انا غادي نبدا معكم الوصفه. كنشدوا اللفت على عينات، كنحيدوا لها هذا المغطى كما كيقول هذه الرويصه هذه، غادي نحتاجوها، غادي نخليوها على جنب حتى كنخويو شويه. هذه ماشي نخويوها كلها حتى نخرجوا القشره، غادي نخويو هذا اللفت بهذه الطريقه. وهذا الشيء اللي كنحيد منها ممكن ما تضيعيش، ما ترميش، غادي تقطعي قطيعات صغارين وتفيضيه في الحليب وعطيه لولدك ولا بنتك الا كانت فيهم السعله. وهذه الطريقه اللي غادي نوريكم العيالات. كنصايبوا السيرو باللفت، سيرو اللي الفعاليه ديالو 100% صحيه وجيده، والفعاليه ديالها زوينه. المهم دابا حنا درنا لها هكذا، خويناها شويه ماشيش غادي حتى نخرجوا لهذا، خويناها شويه بحال هكذا. ممكن دير فيها سنيده، ممكن دير فيها العسل، كاين عندك الاختيار. بغيتي ديري فيها سنيده، بغيتي ديري فيها العسل. المهم بسم الله على بركه الله. انا هذه غادي ندير فيها العسل، العسل الحر الا كان حار، ما كانش حر المهم يكون النحل وهو من نوع جيد. انا درت فيها العسل، عمرت هاد البلاصه اللي خويت بالعسل، كنحطها على جنب، كندير لها هاد المغطى ديالها، كنغطيها مده ديك 8 دقائق 10 دقائق. كتهزيها كتلقايها واجده، داك اللفت كتطلق فيها الماء ديالها، كيرجع واحد السيرو. الفعاليه ديالو ما نقول لكمش العيالات، الفعاليه ديالو جيده زوينه. ونفس الطريقه غندير مع هاد اللفت هادي، كنخلي هاد المغطى ديالها على جنب. ممكن هادشي اللي حيدتي قطعي قطيعات صغارين وديريه في الحليب حتى يفيض وصفيه وعطيه لولدك ولا بنتك يشربوه وينعس بالليل. هاد الوصفه كذلك عاوتاني ديال اللفت، هزيه بالمعلقه بحال عطيتيه السيرو، الفعاليه ديالو ممتازه. انا خويت اللفت الاخرى عاوتاني غادي ندير لها نفس الطريقه اللي درت مع العسل. هذه غادي نعمرها بسنيده. اللي عنده، انا عطيتكم اختيار، اللي عنده العسل يديرو، اللي ما عندوش يقضي بسنيده، حتى سنيده مزيانه. حتى هو كنعمر هذه بسنيده، حتى كنعمرها ها هي هانتوما قدامكم. وكنرد لها المغطى ديالها بحال هكذا وكنحطها هنايا نفس الطريقه. حتى هما غادي يبقاو هكذا واحد 8 دقائق ولا 8 دقائق 10 دقائق. كتلقاو ديك اللفت طلقات داك السيرو ديالها ونساجم مع داك العسل وسنيده، وكتعطيوهم لوليداتكم بالصحه والراحه وبالشفاء العاجل لوليدات المسلمين اجمعين وبنيات المسلمين اجمعين. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتطبقوه كما وريتكم.
واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله.